بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل يا شباب مع بعض كورس المايكرويف انجينيرينج. هنتكلم النهارده باذن الله في ليكتشر 9 عن الامبيدنس ماتشنج ودي من التوبكس المهمه جدا في المايكرويف انجينيرينج والمايكرويف ديفايسز كذلك. طيب المايكرويف امبيدنس ماتشنج يا شباب ممكن يبقى فيها اكثر من طريقه، يعني ممكن يتم عمل ماتشنج باكثر من طريقه. هنشوف بعض الطرق دي، وهنتعرف ليه اصلا انا محتاج اعمل ماتشنج. واحنا هنتعرف على ليه انا محتاج اعمل ماتشنج، وكذلك هنتعرف على بعض الطرق اللي ممكن اعمل بيها ماتشنج. الماتشنج يا شباب انا ليه بستخدمه او ليه محتاجه؟ انا بيكون عندي لود ليه ZL، وبيكون عندي ترانسميشن لاين بيكون ليه كاركترستيك امبيدنس قيمتها Z نوت. طيب احنا عارفين كلنا ان لو قيمة الزد نوت مش بتساوي قيمة الزد لود هيبقى فيه ريفليكشن كوفيشنت، وقلنا ان لو في ريفليكشن كوفيشنت يبقى بدل ما السيجنال هتيجي عايزه تنتقل من الجايد دي او الترانسميشن لاين دي وتروح لللود مباشره، لا ده هيحصل ايه؟ هيحصل ريفليكشن لجزء من الويف، فبالتالي انا هكون فقدت جزء من الويف او جزء من الباور اللي هي المفروض هتروح من اللاين الى اللود. فبالتالي انا محتاج اخلي في ماتشنج، في توافق ما بين اللود والترانسميشن لاين. طيب التوافق ده مش موجود، مش دايما موجود، فبالتالي بحتاج ان انا احط في النص ما بينهم حاجه توفق، حاجه تعمل ماتشنج. فبالتالي بلجأ الى ايه يا شباب؟ بلجأ الى الماتشنج سيركت او ماتشنج نتورك. طيب الامبيدنس matching is important for the following reasons. The maximum power is delivered when the load is matched to the line. يبقى انا بيحصل عندي maximum power transfer بيحصل لما بيكون في ماتشنج ما بين الترانسميشن لاين واللود. طيب امبيدنس ماتشنج خلي بالك ان هو sensitive receiver components زي زي الانتنه واللو نويز امبليفاير و any other devices improves the signal to noise ratio of the system. يبقى الامبيدنس ماتشنج دي انا بحطها هنا علشان بتحسن لي الاوفرول سيجنال تو نويز ريشيو بتاعت السيستم. اوكي طيب برضو كذلك impedance matching in a power distribution network such as an array feed network will reduce amplitude and phase error. يبقى انا بلجأ للماتشنج نتورك علشان اسباب كتير، ولكن mainly طيب احنا قلنا ان في طرق كتير ممكن اعملها علشان احقق بيها الماتشنج. طب انا هختار الماتشنج نتورك بتاعتي او الماتشنج سيركت بتاعتي اللي انا هعملها على اي اساس؟ مين بختارها؟ على 4 مين فاكتورز. اول حاجه الكومبلكسيتي، هل الديزاين اللي انا هعمله ده بتاع الماتشنج نتورك ده سيمبل اور كومبلكس؟ طبعا كل ما هتكون الدايره بتاعتي اللي انا بعملها مور سيمبلر ومور سيمبل وبتحقق لي البرفورمانس اللي انا عاوز احققه او المطلوب في السيستم بتاعي، يبقى ده افضل. طيب يبقى اول حاجه اول فاكتور هي الكومبلكسيتي. A simpler matching network is usually cheaper, more reliable and low losses than a more complex design. يعني انا كل ما ابسط الديزاين بتاعي كل ما يبقى افضل، تمام، ولكن مع تحقيق البرفورمانس اللي انا عاوزه. طيب تاني حاجه الباندويث.
هل انا عاوز الماتشنج نتورك بتاعتي او الماتشنج سيركت بتاعتي اللي انا عاوزها دي تكون نارو باندويث ولا برود باندويث اكوردنج للابلكيشن بتاعي. انا في سم ابلكيشنز بكون محتاج الديزاين بتاعي يكون نارو باندويث، وفي اذر ابلكيشنز بحتاج ان يكون الديزاين بتاعي وايد باندويث او برود باند. طيب الامبلمنتيشن، انا دلوقتي بصيت على الكومبلكسيتي، بصيت على الباندويث. الامبلمنتيشن، هل السيركت دي سهل ان هي تتحقق وتتنفذ؟ يبقى according to the technology used the matching network can be decided on. فانا according للتكنولوجي اللي انا هصنع بيها الماتشنج نتورك دي واعمل بيها احققها اطلعها كده برودكت، هل ده حاجه ممكن ولا حاجه صعبه؟ التكنولوجي دي available ولا لا؟ adjustability ده الفاكتور الرابع. هل انا محتاج ان الماتشنج سيركت بتاعتي تكون فيكسد ولا ممكن اغير فيها؟ ممكن اغير في الفاليوز بتاعتها، فاريبل فيها فاريبلز. طب انا امتى احتاج تكون هي فاريبل؟ تحتاج تكون هي فاريبل لما قيمه الزد نوت او الزد اول تكون الزد ال تكون بتتغير. لو دول في حد فيهم القيمه بتاعته بتتغير يبقى قد اكون محتاج adjustable matching network. طبعا ممكن كمان خلي بال حضرتك ان التغير ده في القيمة ممكن يكون تغير في فاكتورز كتيرة. يعني مثلا ممكن يعني القيمة بتاعت اللود الزد لود تتغير مثلا مع التمبريتشر، ممكن تتغير مع الفريكونسي، وارد ان هي تكون بيحصل لها variations. طيب هل انا بقى هصنع الماتشنج نتورك بتاعتي تكون فيكسد ولا variable؟ اوكي، يبقى دول كده في عندنا initially في 4 main factors بيتحكموا لي في عمليه السلكشن بتاعه الماتشنج نتورك. يبقى احنا شفنا اهميه الماتشنج نتورك، شفنا ايه الفاكتورز اللي انا على اساسها بختار نوع الماتشنج سيركت. طيب احنا كلنا شفنا قبل كده يا شباب ان انا كذلك في عندي السميث تشارت، في عندي الامبيدنس تشارت، وفي كذلك عندي الادميتنس تشارت، واتكلمنا عليه قبل كده وقلنا ان انا في ريليشن ما بينهم، وفي الجاما في الامبيدنس تشارت لو جبت الفاليو دي الناحيه الثانيه في الادميتنس تشارت يبقى انا في فيس شيفت ما بينهم 180 درجه، اللي هو يعمل حركه هنا ايه ماينس جاما. يبقى هنا جاما في الامبيدنس وماينس جاما في الادميتنس. طب احنا ليه بنتكلم على الجزئيه دي؟ لان من ضمن الطرق اللي انا هجيب بيها اعمل ديزاين بيها لماتشنج امبيدنس سيركت، انا هعمل ديزاين باستخدام السميث تشارت. هنعمل ديزاين باستخدام ايه يا شباب؟ باستخدام السميث تشارت. طبعا ممكن الحل بتاعي يتم اناليتيكال، يعني بالحسابات بالورقه والقلم اقعد احسب ايكويشنز، ولكن زي ما قلنا ان من ميزات السميث تشارت ان هو بيحول لي الايكويشنز والكالكوليشنز الى جراف. تعالوا بقى نشوف اول نوع من انواع الامبيدنس ماتشنج اللي هي اسمها النتوركس. ايه النتوركس دي؟ انا عندي هنا ادي اللود وادي عندي الترانسميشن لاين. اللود الامبيدنس بتاعته زد ال، والترانسميشن لاين بتاعي الامبيدنس بتاعته زد نوت. اوكي يا شباب؟ طيب انا هحتاج احط هنا ماتشنج نتورك، محتاج احط ماتشنج سيركت هنا علشان اماتش ما بين الزد نوت والزد ال. طيب ممكن بقى ابدا احل الايكويشنز دي كسيركت، احل الايكويشن دي كسيركت، وكذلك هنا برضو احل الايكويشنز دي كسيركت زي ما هنشوف في السلايد اللي جاي. طيب السميث تشارت قال لنا طبعا بعد بعض الاناليسيس كده، قال ان لو الار ال قيمه الار ال يعني الريال بارت في اللود بتاعي اكبر من الزد نوت، اتس بيتر ان انا استخدم السيركت دي. اوكي، طيب لو الار ال قيمه الريال بارت اوف ذس لود اقل من الزد نوت، يبقى انا
هستخدم الايه؟ هستخدم السيركت دي، هستخدم ماتشنج سيركت دي. طب ايه هي الجي بي والجي اكس والاجزاء دي؟ دي عباره عن، انا بتكلم على كويلز او كاباستورز، كويلز او كاباستورز عشان اركب السيركت دي. اصنع سيركت، اجيب كويل واجيب كاباستور واحطهم ما بين اللود والترانسميشن لاين علشان يحققوا لي الماتشنج اللي انا عايزه. يا شباب اوكي. طيب تعالوا نكمل بالاناليتيكال سوليوشن. لما همسك بقى التو سيركتس دول، السيركت اللي هي كانت على اليمين والسيركت اللي على الشمال، وابدا اعمل اناليسيس كده عشان يحصل ماتشنج، يحصل ماكسيمم باور ترانسفير، يبقى انا هقدر اجيب قيمه الكابيتال بي وهجيب قيمه الكابيتال اكس بالايكويشنز دي. اوكي. وهنا برضو كذلك اقدر اجيب قيمه الكابيتال اكس والكابيتال ايه والكابيتال بي عن طريق ان انا احل بقى الايكويشنز، احل السيركت اللي فاتت، وهقول ان الاكس بتساوي بلس ماينس جذر ار ال في زد نوت ماينس ار ال تحت الجذر، الكلام ده كله بعد كده ايه ماينس اكس ال، وكذلك اقدر اجيب البي. طيب احنا مش هنحل الكلام ده بالاناليتيكال سوليوشن، وهنشوف ازاي هنحله باستخدام السميث تشارت. طيب علشان نبقى فاهمين احنا عايزين ايه، انا دلوقتي عندي لود وعندي ترانسميشن لاين والاثنين دول مش ماتشد، عاوز احط سيركت ما بينهم، تخلي فيه ما بينهم ماتشنج. يعني انا هضيف حاجه اسمها جي اكس وحاجه اسمها جي بي، والجي اكس والجي بي دي انت بتتكلم على كويل وكاباستورز. يعني احنا هنحط كويل وكاباستور، مين بقى هيبقى كويل ومين هيبقى كاباستور؟ ده هنشوف في السوليوشن بتاعنا اللي جاي. طيب تعالوا بقى ايه ناخد الاكزامبل ده ونطبق عليه. بيقول لحضرتك ديزاين ان ال سيكشن ماتشنج نتورك، ديزاين ان ال سيكشن ماتشنج نتورك to match a series RC load. يبقى اللود ده زد ال ده عباره عن RC، يعني هو فيه جزء impedance real part، وفي عندنا الكاباستور الرياكتنس بتاعته فيها كاباستور، يعني في كاباستنس وفيها ريزيستور. طيب يبقى ادي القيمه بتاعته، بيقول لي زد ال بتساوي 200 ماينس جي 100 اوم، والزد نوت بتاعتي 100 اوم، والكلام ده السيركت دي هتشتغل عند فريكونسي 500 ميجا هرتز. طيب يبقى انا علشان احل الكلام ده اول حاجه هبص على ايه؟ هبص على القيم بتاعه الار ال. ال 200 لقيتها اكبر من ال 100، يبقى انا هاخد الايه؟ هاخد السوليوشن ده. 200 دي اكبر، 200 دي اكبر من ال 100، يبقى انا هاخد الايه؟ هاخد السوليوشن دي. لو الفاليو بتاعت الريال بارت دي كانت اصغر من ال 100 دي، يبقى انا كنت هاخد ايه؟ هاخد السوليوشن التاني. حلو قوي. يبقى انا دلوقتي عرفت انا هستخدم انهي سيركت. اوكي. طيب الزد ال هعمل لها نورماليزيشن زي ما اتعلمنا قبل كده، هقسم على ايه؟ 50. 200 على 50 ب 2، اسف 200 على 100 لان الزد نوت هنا ب 100، يبقى 200 على 100 ب 2 و 100 على 100 ب 1. طيب ايه المشكله هنا عندي دلوقتي؟ ان الزد ال نورماليزد مش بيساوي الزد نوت، صح كده؟ ايه اللي موجود عندي هنا في الترم ده اللي هو ماينس جي 1 ده زياده، وعندي هنا ده بدل ما يكون 1 بقى 2. طب انا عاوز اعمل ايه؟ عاوز اخلي الترانسميشن لاين ده يبقى شايف كل دول على انهم زد نوت. ده الهدف بتاعي، يعني اخلي انا اضفت الجزئيتين دول علشان يحصل ماتشنج. يعني يحصل ماتشنج يعني الايكويفالنت بتاع دول كلهم كده يكونوا بيساووا ايه؟ بيساووا الزد نوت. يعني في الاخر عاوز اوصل لزد ال نورماليزد بتساوي 1. زد ال نورماليزد بتساوي 1 ومفيش جزء ايماجينري. علشان كده هنشوف هعمل الكلام ده باستخدام السميث تشارت. طب ايه المطلوب مني دلوقتي؟ المطلوب مني ان انا اجيب قيم الجي بي واجيب قيم الجي اكس. انا ليه بقول قيم؟ لان ممكن يبقى عندي اكثر من سوليوشن، وهنشوف دلوقتي ان انا ممكن يطلع عندي بس من الحل ده كده 2 سوليوشنز يحققوا لي الديزاين ده.
طيب لو انا بقى راجل خلاص بقى هطبق الكلام ده، انا طلع لي تو سوليوشنز، لازم اشوف بقى الكومبوننتس دي متوفره في السوق عندي ولا لا. هل اخد السوليوشن الاولاني افضل ولا اخد السوليوشن الثاني طبقا للمتوفر عندي في السوق. طيب تعالوا بقى نكمل. نبدا الاول نحل الكلام ده باستخدام السميث تشارت. تعالوا اول حاجه نعمل ZL normalized. ZL normalized يا شباب اهي، انا جبتها 2 minus J1، ادي J1 اهي، وادي السيركل بتاعت 2. يبقى عملت ايه؟ عملت بلوتنج للZL normalized. طيب بعد هجيب الواي ال، هجيب ايه؟ الواي ال نورماليز. ليه بجيب الواي ال؟ علشان التو امبيدنسز اللي هي بتاعت الزد ال والجي بي دول امبارل مع بعض. الزد ال والجي بي في السلايد اللي فات بارل مع بعض، واحنا عارفين ان انا لو التو ادميتنسز بارل مع بعض اقدر اجمعهم. علشان كده انا جبت الايه؟ جبت من الزد ال نورماليزد، جبت الايه؟ الواي ال نورماليزد. طيب جبت الواي ال نورماليزد ازاي؟ نفتكر مع بعض ان انا بشوف المسافه دي كام، اللي هي او بي، اخد ايكويفالنت ديستانس ليها اللي هي او كيو، تمام، واعمل بلوتنج لمين؟ للواي ال نورماليزد. جبت الواي ال نورماليزد اهي جبتها، اللي هي البوينت دي طلعت كام؟ طلعت 0.4 بلس جي 0.2. يبقى خلي بالك علشان هنبدا نكمل بقى. انا دلوقتي الواي ال نورماليز بتاعتي طلعت 0.4 بلس جي 0.2. ماشي، طب انا عاوز ايه؟ عاوز انا كمان شويه عاوز الغي الحته بتاعت الجي دي، عاوز الغيها. هنشوف هلغيها ازاي كمان شويه. نيجي بقى نقول ايه؟ نقول انا عاوز اخلي قيمه الواي ال دي الجزء اللي هو جي 0.2 ده هوديه هنا على السيركل بتاعه اليونيتي ادميتنس. تاني انا بقول ادي دلوقتي دي السيركل اللي هي بتاعه الايه؟ ال1، تمام، في الامبيدنس، ودي السيركل بتاعه ال1 في الادميتنس. يعني ايه؟ يعني هنا البوينت دي بتساوي 1. طيب وادي مين؟ وادي الزد، ادي الواي ال نورماليزد. انا عاوز اخلي قيمه الواي ال نورماليزد تطلع على مين؟ تطلع على السيركل اللي بره، تطلع على السيركل اللي بره دي اللي هي بتاعت ال1 as admittance. طيب يبقى انا لو جيت هنا كده يا شباب، ادي البوينت اللي هي واي ال نورماليزد، عاوز اوديها على الحدود دي. طبعا عندي كام حل؟ عندي حلين، لا اما اوديها كده، لا اما اوديها كده، تمام. طيب الواي ال نورماليزد علشان تطلع فوق هنا هتكون بكام؟ الواي ال نورماليزد اللي هي 0.4 بلس جي 0.2، 0.4 بلس جي 0.2. لما هطلعها فوق هنا كده يا شباب، هطلع السوليوشن الاول اللي هو y1. y1 هتكون قيمتها كام؟ الاقي بقى السيركت البوينت دي هتتقاطع مع السيركل دي في البوينت دي، هتكون القيمه بتاعتها نفس الريال بارت، نفس الريال بارت ده بتاع الجزء الامبيدنس بتاعي، و البوينت 2 اصبحت ايه؟ اصبحت 0.5 هنا كده. لقيت السيركل دي كده مع الجزء اللي هو القطع ده كده، هلاقي ان هي ايه؟ 0.5. يبقى انا البوينت دي اصبحت ايه يا شباب؟ اصبحت 0.5. طيب كذلك هنا هنزل هنا يا شباب على السوليوشن ده، هلاقي ان الواي 2 بتساوي 0.4 ماينس جي ايه؟ 0.5. اوكي، يبقى احنا جبنا في الاول زد ال، بعدين جبنا الواي ال، تمام اهي، وبعد كده جبنا ودينا الواي ال على السيركل دي اللي هي بتاعت اليونيتي، اللي هي بص كده اللي هي الامبيدنس بتاعتها بتساوي on the circle 1 plus jx، 1 plus jx. طيب جميل جدا. يبقى انا دلوقتي الجزء ده يا شباب اصبح ايه؟ اصبح عندي القيمه بتاعت الواي 1 والقيمه بتاعت الواي 2، كل واحد من دول سوليوشن، كل واحد من دول سوليوشن. طيب من الستيب دي هجيب
القيمه بتاعت الجي بي. من الستيب دي هجيب القيمه بتاعت ايه؟ بتاعت الجي بي. ايه هو الجي بي؟ اللي هو كان الكويل او الكاباستور اللي هو ان بارل مع اللود. الكويل او الكاباستور اللي هو ان بارل مع ايه؟ مع اللود. طيب انا عشان احول البوينت 2، احول البوينت 2 اللي هي بتاعت الواي ال دي لبوينت 5 جي بوينت 5 بوينت 2، يعني جي بوينت 2 اخليها جي بوينت 5، احولها يبقى انا هضيف ايه؟ هضيف جي بوينت 3. طب وعلشان الجي بوينت 2 اخليها تنزل هنا لماينس جي بوينت 5، يبقى انا محتاج ايه؟ محتاج ازود ماينس جي بوينت 7. يبقى انا اصبح عندي تو سوليوشنز. السوليوشن الاولاني ان الجي بي بتساوي جي بوينت 3، والسوليوشن الثاني ان جي بي بتساوي ماينس جي بوينت 7. يبقى انا كده من هنا جبت الكومبوننت الاول اللي ممكن يركب، بس لسه ستيل نورماليزد. طيب عندي تو سوليوشنز. السوليوشن الاولاني ده واي 1. هكمل، تعالوا نكمل في السوليوشن الاولاني. يبقى انا جبت الواي 1، هرجع الايه؟ هرجع البروبلم بتاعتي للايه؟ للامبيدنس بتاعتي. يبقى واي 1 هجيب ايه؟ زد 1. يبقى همشي نفس المسافه هنا من السنتر امشيها هنا. طيب يبقى السيركل دي، البوينت دي عباره عن ايه يا شباب؟ عباره عن 1 ماينس جي 1.2. 1 ماينس جي 1.2. خلي بالك احنا كده قربنا لايه؟ قربنا ان الريال بارت بتاع الزد 1 يكون بيساوي 1. ناقصني ايه؟ ناقصني ان انا اكنسل الترم ده، اكنسل الترم اللي هو بتاع ماينس جي 1.2. طب ببساطه جدا علشان اكنسل الترم ده محتاج ان انا انقل البوينت دي من هنا لحد ايه؟ لحد البوينت بتاعت الزيرو، اللي هي البوينت اللي هي بتاعت 1، اللي هي كورسبوندنج لزيرو ريفليكشن. تمام يا شباب؟ اهي هجيب دي هنا كده علشان انقل الجزء ده. يبقى انا محتاج ازود ايه؟ بلس جي 1.2. يبقى كده السوليوشن بتاعي، السوليوشن الاولاني ان انا احط جي بي بتساوي جي 0.3 والجي سمول اكس بتساوي بلس جي 1.2. طب السوليوشن الثاني بقى، تعال نبص على السوليوشن الثاني. ان انا بتكلم هنا في واي 2. واي 2 هجيب منها زد 2. بص معايا اصبحت ايه؟ 1 بلس جي 1.2. طب 1 بلس جي 1.2 محتاج انقلها بقى، احركها كده على السيركل دي، السيركل بتاع سيركل اوف 1 دي. اوكي، هلاقي ان انا محتاج ايه؟ محتاج ان انا احط قيمه بماينس جي 1.2. يبقى الاقي ان الجي بي احنا كنا طلعناها ماينس جي 0.7 والجي اكس بتساوي ماينس جي 1.2. اوكي، لو انا حليت الكلام ده يا شباب بالاناليتيكال سوليوشن، يعني انا مسكت بقى الايكويشنز اللي احنا عرضناها من شويه واتكلمنا عليها، الاقي ان البي طالعه بالايكويشنز 0.29 هنا بالسميث تشارت طالعه 0.3، يبقى ابروكسيميشن عالي جدا. وهنا الفاليو دي طالعه بالايكويشنز 1.22، هنا طالعه لي ايه؟ 1.2. اوكي، يبقى انا دلوقتي عندي ايه؟ عندي السميث تشارت طلع لي تو سوليوشنز. السوليوشنز بتاعت ايه؟ بتاعت الكومبوننتس اللي هتركب. تعالوا نشوف بقى ايه هي الكومبوننتس اللي هتركب. طيب يبقى انا كده من السوليوشن الاولاني سميث تشارت قال لي جي بي 1 بتساوي جي 0.3 وجي اكس 1 بتساوي بلس جي 1.2. هنا الاثنين دول بلس، وانا كنت فارض من الاول ان ده كده ان هو هيبقى ده كاباستور وده كويل، والبلس بلس يبقى انا ايه؟ ذا سيم، مفيش عندي ايه؟ مفيش عندي تغيير. يبقى ده كويل وده ايه؟ كاباستور. طيب تعالوا نشوف بقى، تعالوا نرجع الايه؟ النورماليزيشن بتاع الموضوع. ارجع النورماليزيشن عشان عاوز اشتري دلوقتي، عاوز اشتري قيمه كاباستور. اشتري كاباستور بقيمته كام؟ الكاباستور ده عشان ارجع النورماليزيشن بتاعه بقى بعمل ايه بقى؟ جي بي اضربها في ايه؟ في 1 على زد نوت، يبقى تديني ايه؟ جي اوميجا سي. يبقى هقدر اجيب مين؟ هقدر اجيب قيمه الكاباستنس بتاعتي لما احل الايكويشن دي. سي بتساوي كذا 0.955 بيكو فراد. اوكي يا شباب. طيب ال 0.955 بيكو فراد ده ممكن ما يبقاش موجود في السوق. اوكي، بس ممكن الاقي مين موجود في السوق؟ الاقي واحد بيكو فراد. يبقى اروح مشتري الايه؟ الواحد بيكو فراد، هيبقى قريب جدا للفاليو دي وهتديني بيرفورمانس ممتاز. طيب نيجي بقى نجيب الايه؟ القيمه الثانيه. جي اكس كابيتال بتاعتي دي بتساوي جي
سمول اكس في ايه؟ في زد نوت. خلي بالك ان انا بقى لما بعمل نورماليزيشن هنا انا اكني بضرب على بضرب في واحد على زد نوت. هنا بضرب في زد نوت علشان الايه؟ الجزء ده. يبقى انا عندي دلوقتي الجي اوميجا ال هنا بتساوي جي اكس زد نوت. يبقى انا محتاج قيمه الكابيتال ال. الاقي قيمه الكابيتال ال بتاعتي عباره عن 38.2 نانو فراد. 38.2 نانو ايه؟ فراد. طيب النانو ممكن الفاليو دي ما تبقاش موجوده مثلا. 38.2 نانو مش موجوده. ممكن الاقي ايه؟ الاقي 38 مثلا. 38 نانو يبقى ايه؟ هتبقى جود. طيب السوليوشن الثاني برضه نفس القصه. لو انا بقى الفاليوز بتاعتي الجي بي والجي اكس طلعت بالماينس يبقى انا الفرض بتاعي من الاول كده معكوس. يبقى اقول ان ده هو الكويل وده الايه؟ وده الكاباستور. ده الكويل وده ايه يا شباب؟ وده الكاباستور. من هنا هقدر اجيب برضه كذلك القيمه بتاعت الكاباستور اللي هيركب هنا. تمام. وهنا هجيب الايه؟ القيمه بتاعه الكويل اللي هيركب هنا. تمام. مع الجي بي والجي اكس. وابدا احل الفاليوز بتاعتي. الاقي الكابيتال ال بتاعتي عباره عن 45.5 نانو هنري. والقيمه بتاعه الكاباستنس بتاعتي هنا 2.65 بيكو فراد. ده سوليوشن وهيديك حل ممتاز، وده سوليوشن وهيديك حل ممتاز. يبقى انا علشان اعمل ماتشنج ما بين الزد نوت اللي هي ب 100 اوم والزد ال اللي هي بالفاليو دي محتاج ان انا اركب الماتشنج سيركت دي. هركب كويل وكاباستور ودي القيم بتاعتهم، او اركب الكاباستور والكويل ده وده هيعمل كذلك هيحقق لي ماتشنج عالي جدا ما بين اللود ده والكاركترستيك امبيدنس بتاعي ده. يبقى احنا يا شباب شفنا كده اول ماتشنج سيركت ممكن اركبها واعمل لها ديزاين واعمل لها فابريكيشن وهتحقق لي ماتشنج ممتاز ما بين اللود ده اللي هو قيمته 200 ماينس جي 100 اوم وما بين الترانسميشن لاين اللي هو الكاركترستيك امبيدنس بتاعته 100 اوم. اوكي يا شباب. طيب دي كان اسمها ايه يا شباب؟ اسمها السكشن ماتشنج نتورك. السكشن ماتشنج نتورك. وشفنا الطريقه اللي هعمل بيها الماتشنج واحققه، وشفنا ازاي في الاخر اطلع القيم بتاعه الكاباستور والكويل اللي هيركب عندي. طيب الستيب اللي بعد كده او الطريقه الثانيه اللي انا ممكن استخدمها في الماتشنج نتورك ان انا استخدم السنجل ستاب والدبل ستاب. ودي ريكوايرد ريبورتس من حضرتك ان انت تعمل لنا كده، تعمل سيرش على السنجل ستاب والدبل ستاب وتعمل لها اوريدي وتعمل لها كذلك ديزاين على البرامج بتاعتنا اللي بنستخدمها زي السي اس تي او الاي دي اس يا شباب. Thanks for your attention. Any questions?